هاي بمناسبة العودة على اليوتيوب. فرج فرج. اصاب هذا؟ والله العظيم ما له شغله، لا بزيد ولا بابوه. بس نريد ربعنا، شوف من تمشي عصام، من تحكي اي لغة، اي لهجه، اي مدري شنو، ولا لهم شغله دي. عمي هي قوة، لهذا السبب رب العالمين ما اعرف. جوي يخبل هسه، انا لابس شو اسمه؟ لابس تيشيرت شتوي. والله الجو بيه قصة برد. تفرج هذا الشارع، وهذا شايفينه انتم بالافلام، ماكو؟ هذا بالافلام. خلينا نفرجكم الكاميرا نمتعكم على الاجواء. ابو علي ما يريد يطلع بالفيديو فما راح نطلعه. بس هنا اذا طب مثلا شو اطلبك؟ خلنا برايه. شوف شوف شوف. تفرج تفرج يا اخي. متع نظرك. هذا فنان قدير. شوفوا اسماعيل فروتي قاعد يغني. هاي المطاعم مخبطه. شوف النظام باع الدنيا باع هذا كله، هذا انبنى بحب، لين ذول العالم يحبون ما يكرهون، لا لهم شغله بدينك، لا لهم شغله بمدري شنو. هاي انبنت هيك، هاي كله الحب، هذا الحب هيك يسوي. فهاي الجولات بدت ان شاء الله، لان لنا عوده مثل ما قلنا لكم، احنا وعدناكم يعني نرجع على اليوتيوب، انتظرنا الاشارة كلها عبرت على الاشارة. راجعين للابوبو، راجعين للابوبو عمي. بس هم ربعنا هذا ال like يخبل. خليني اشوفكم هذا اسماعيل فروشي قاعد يعزف. تفرج تفرج، هذا البايسكل تاجره ايجار مو حجي؟ خاف اطلع بيه وانقلب. انا قاعد يضرب محمداوي. شوف شوف شوف. نوب ما يحجون، حجي ما يحجون. شكو بيه هذا العراقي يصير هيك. ان شاء الله. والله العظيم. ان شاء الله العراقي يوصل لهم. هيك تقريبا. بس نريد بعد تطور. نريد عمي نريد، تفرج تفرج تفرج. البصرة. اي والله، اي عمي، اي بس الله يكفينا شر ذني اللي قاعد يشوهن سمعه البلد، ماكو؟ اي والله. لا بوبو، لا بوبو قاعدات يبيعن بالله بوبو مالتين تراوسه بحوت، تراوس اللابوبو بحوت. فرج هسه هاي لا جابت رقه ولا جابتهن. والله العظيم ابو حوض خاين نفسه اسماعيل فروجي هسه. لك واحد يباوع الى شغله الى هذا، والله ما حد له غرض، ما حد له غرض. هذا خاف الاغاني مالته تبع هاي كسرها كلها على المواطن. يقول خلي العالم انتبهوا لي على القاع، انت تفرجوا القاع اللي يلقى بيها شيء خلي يقول لي مثلا. اعتقد هاي هنا انا كنت اشتغل حارس، شوفوا هنا انا كنت سكيورتيات، تذكر؟ ايه بس احمد اول ما جينا هاي كانت قاع ترى تراب. يبو عصارت هاي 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 كلها ابو عصارت هسه. سنة بنو. زين ليش ما يحجون بالله؟ خل اتجسس عليهم. يحجون بصوت حتى ما ينسمع bro. شوف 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 شوف. شوف كل من جايب عائلته وقاعد، والله العظيم لا واحد يتحارش، لا واحد يذب رقم، لا طرقع. اقول لك شنو هذا بيت الرعب هاي؟ وعلى الهدول هنا ابوي اوي عود بار، هذا بار. هاي لا طب تنام. هاي لا طب تنام والله. شوف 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 عمي شوف. انت بس بوع الشارع هسه تعاركنا وري الطابوقه شلون؟ ما تلقى. ها؟ ثلاثية ما تلقى. وباوع الهورن ما موجود همين. ها هذا يبيع hot dog، شوفوا وقفوا يمه باش يسوونها، وقفوا يرقصون. ها شوف هذا السكوتر وسام، ما ناخذ انا وياك؟ ها؟ تدري اخاف منه والله. يا معود خاف ما بي بريكايه. وين هذا الولد؟ قلت له تركي؟